واش la gamme bio anti-acné كتصلح حتى الحبوب ديال الظهر؟ الجواب هو نعم، كتصلح الحبوب ديال الظهر، لان هذا المشكل هذا كيعانيو منه بزاف الناس اللي عندهم البشرة دهنيه. فزيادة على الحبوب ديال الوجه، كيكون عندهم للاسف الحبوب حتى في العنق ديالهم ولا في الظهر، حتى في الصدر شي مرات، لان هاد المناطق هذه كتميز بافراز دهون كثيره، وهذا الشيء كيؤدي لانسداد المسام وكيظهروا الحبوب. وحاجه اخرى اللي بغيت ننبهكم ليها هي الحمام المغربي التقليدي ديالنا. منين كنمشيو وكنحكوا بالخرقه، راه كنهيجوا الجلد ديالنا، كندمروا داك الحاجز الواقي بواحد الطريقة اللي كبيرة بزاف. لذلك فكنصحكم تستعملوا هاد المنتوجات هادو. الغسول راه مقشر، الا داومتوا عليه وداومتوا على la gamme كامله، راه ان شاء الله ما غاديش يبقى عندكم الحبوب لا في الوجه ولا في الظهر. الا كنتو كتعانيو نتوما من هذا المشكل، كتبوها لي في التعليقات وغادي نصيفط لكم دليل العناية بالظهر والصدر الا كان فيهم الحبوب.